أهلا بيكم، أتمنى تكونوا بخير. هو ان every step hurts the hidden pain of coda equina syndrome ده عبارة عن نافلي كيس بيزد ريفيو. شرحنا الموضوع ده قبل كده في يوتيوب شورت صغيرة على القناة، هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن بتاع الفيديو. اتعود يقابل صاحبه ويقدم له التحية عند عودته من العمل كل مساء، وهو سعيد بيهز ديله وعيونه تلمع من الفرحة ويجري ويلعب برجليه القوية. But today ماكس واقف بعيد بيرتعش وبيكافح عشان يقعد، ولما صاحبه نادى عليه he didn't even lift his tail. في حاجة deep inside his pain هي اللي معطلة للأسف quietly, painfully and invisibly. ودي بقى حكاية الكودا إكواينا سندروم، أو كمان بيسموها لامبو ساكرال ستينوزس، واللي بيحصل فيها إن تيل ستوب واجنج مش بيهز ديله and life's simplest movement become agony بقت عذاب. يلا بينا نشوف حكاية ماكس. ماكس 8-year-old male Labrador Retriever عنده progressive weakness في الهايند limbs، عنده كمان reluctant to jump into the car، وكمان بيحصل له intermittent crying when sitting down or rising. الأونر بيحكي لنا إن over the past months he stopped wagging his tail normally, sometimes even yelping when touched near the base of the spine، وكمان بقى أكتر هدوءا وأغلب وقته laying down. الأونر بتاعه مفكر إن ده arthritis but something deeper and more specific is going on. تعالوا مع بعض اللايك الجميلة بتاعتكم نشوف الإكزامينيشن بتاع ماكس وأعراضه كانت إيه. Max's gait is tilted. He resisted tail lifting. Extension of the hips trigger discomfort. طيب النيورولوجيكال اكزامينيشن كان عامل ايه بالظبط؟ كان في ديكريز في الويزدرول ريفلكس في الهايند ليمز، الباتيلر ريفلكس بتاعه كان نورمال ولكن في ريديوسد انال تون، ويك تيل موفمنت، اتاكزيا اند بروبريوسبتيف ديفيسيت في البلفيك ليمز، كان في بين اون تيل اليفيشن اند الدورسوفليكشن اوف ذا لامبوساكرال جانكشن. خلي بالك ماكس لسه ما حصلوش فيكال اور يورينري انكونتيننس، ولكن دي الخطوه الخطيره اللي جايه. نافلي فوكس. الاعراض دي بتدل على ان حصل كومبريشن للكودا اكواينا. يلا نشوف حصل ايه لماكس بالظبط وحصل ازاي. الباثوفيسيولوجي. تشريحيا الكودا اكواينا دي عباره عن كوليكشن اوف نيرف روتس اللي بتخرج من اللامبوساكرال سباينال كورد سيجمنتس، وبعدين تمتد في الفرتبرال كانال عشان تعمل انرفيشن لتيل والبلادر والانس والبلفيك ليمز. ايه اللي بيحصل بقى في الكودا اكواينا سندروم؟ اللي بيحصل ان الكودا اكواينا او الكوليكشن اوف نيرف روت دي بيحصل لها كومبريشن. طيب ايه اسباب الكومبريشن؟ ان يحصل ديجنريتيف لامبوساكرال ستينوزس، يعني يحصل كرونيك ديجنريتيف تشينج في الانترفيرتبرال ديسك سبيشالي ال7 للS1، او ان يحصل انستابيليتي او سبلوكزيشن عند اللامبوساكرال جانكشن، او ان يحصل هايبرتروفي لللاجمنتم فليفم، او يحصل برولابس للانترفيرتبرال ديسك، او ممكن كمان من الاسباب القليله ان تحصل ان يحصل نيوبلازم تروما اور كونجنتال مالفورميشن في المنطقه دي. مع الوقت النيرف روتس دي كومبريشن بيحصل لها سكيميا، يحصل انفلاميشن وطبعا بين، وينتج عنه نيورولوجيكال ديسفانكشن. عشان كده نقدر من خلال النافلي بيرلي دي نقول ان الكودا اكواينا سندروم عباره عن بينفول بروجريسيف نيوروباثي اوفن سين ان، ونركز قوي في الحته دي، في اللارج بريد دوجز سبيشالي الجيرمان شيفرد لابرادورز والجولدن ريتريفرز. طيب وفي الكات ايه اللي بيحصل؟ ده الكودا اكواينا سندروم رير، وبيكون غالبا السبب نتيجه لتروما او لامبوساكرال فراكشر. قولوا لي قبل كده قابلتم حالة قطة أو كلب عندها نفس الموضوع ده وشفتم الأعراض عليها؟ اكتبوا لي في الكومنتات وتصرفتوا معاها ازاي عشان كلنا نستفيد. ايه رأيكم بالأعراض وعرض الحالة ده؟ ممكن تتشابه مع ايه؟ differential diagnosis. خد النافلي تب المهمة دي الأول. always think of other hind limb weakness causes قبل ما تجزم ان دي حالة كودا اكواينا سندروم. بتتشابه مع ايه؟ بتتشابه مع الهيب ديسبليجيا اور ارثرايتس، عشان كده الاونر كان شاكك ان دي ارثرايت، ودي بيكون فيها اورثوبيديك بين ومفيش نيورولوجيكال ساينز. تاني حاجة بتتشابه معاها هي الانترفيرتبرال ديسك ديزيز، ولكن بيكون غالبا سوراكو لامبر نوت لامبو ساكرال، وده شرحناه قبل كده في فيديو هسيب لكم الرابط في وصف الفيديو. ممكن تتشابه كمان مع اللامبوساكرال فراكشر او لوكزيشن، ودي طبعا بتكون اكيوت اونست وبيبقى غالبا بعد تروما. ممكن كمان تتشابه لي مع نيوبلازم زي الليمفوما وزي النيرف شيث تيومر. ممكن كمان تتشابه مع الديجنريتيف مايولوباثي، ولكن ده بيكون نون بينفول وكمان سلولي بروجريسيف. كمان شرحناه قبل كده في محاضرة على القناة هسيب لكم الرابط في وصف الفيديو. ممكن تتشابه لي كمان مع ساكرال سباينال تروما، ودي زي ما احنا قلنا بتحصل خاصة
خاصة في القطط after tail bull injury. Navily alert. البين strongly suggest coda equina or disc associated pathology، ولكن زي ما احنا قلنا قبل كده ان degenerative myelopathy بيكون بينلس. طيب ايه هي الدياجنوستيك تولز اللي هنشخص بيها حالة ماكس؟ اولا neurological localization localize lesion to L7 to S1 region. شرحنا قبل كده اللوكاليزيشن، هسيب لكم الرابط بتاع البلاي ليست وكمان اليوتيوب شورتس العام عن الموضوع ده في وصف الفيديو، يا ريت تسمعوها هتفيدكم جدا. وقولوا لي كمان في الكومنتات ايه رأيكم في الشورتس الصغيرة اللي بنقدمها على القناة، هل بتستفيدوا منها ولا الفيديوهات الكبيرة بتكون احسن واكتر وبتركزوا فيها اكتر؟ اتمنى تقولوا لي رأيكم عشان نقدر نركز عليه ان شاء الله في القناة الفترة الجاية. ايه بقى تاني حاجة في التشخيص؟ بلين راديوجرافي، ممكن اشوف سبنديولوزيس ديفورمانس اور ناروينج لل L7 to S1 but are not definitive، مش هعتمد عليها. الحاجة التانية اللي ممكن اعملها ان انا اعمل CT او MRI، ودي بقى الجولد ستاندر، وخلي بالنا من الحتة دي ونحط حواليها كده خط بنشوف من خلالها ديسك بروتروجن، وبنشوف كمان النيرف روت كومبريشن او الاستينوزس، ودي مهمة جدا ما ننساهاش. كمان ممكن اعمل الكترو دايجنوستيك تيست، دي بتعمل كونفيرم لدينرفيشن اوف ماسل innervated by coda equina nerves. Navily بيرل مهم. if the dog has pain ومعاه proprioceptive deficit ومعاه tail weakness، وكمان ال MRI confirmation ان في L7 ل S1 compression، دي على طول seals the diagnosis، خلاص بتأكد لي التشخيص بتاعي ان دي coda equina syndrome. حالة زي حالة ماكس اعالجها ازاي؟ تريتمنت، اولا ممكن يكون التريتمنت conservative treatment، وده للمايلد كيس. بعمل ايه؟ بعمل strict rest من 4 إلى 6 weeks. ممكن كمان ادي non steroidal anti-inflammatory or corticosteroid عشان اقلل الانفلاميشن. كمان الفيزيكال ثيرابي مهم لما البين يقل خالص او ينتهي. والحاجه المهمه اللي بعد كده ان انا اعمل ويت مانجمنت، وده كريتيكال في اللارج بريد خاصه. تاني حاجه السيرجيكال مانجمنت، وده بيكون للحالات المودريت والسيفير او نون ريسبونسيف كيسز. هنعمل ايه؟ هنعمل دورسال لامينيكتومي اوف ذا L7 ل S1، وده نتيجته ان دي كومبريسز ذا كودا اكواينا وبيعمل ريليف للبريشر اللي عليه. ممكن كمان يبقى كومبايند مع stabilization لو في instability موجوده. Navily focus. Dogs with urinary أو fecal incontinence أو severe neurological deficit require urgent surgical decompression سريعة جدا. Navily Pearl. Surgery success rate بتكون من 70 إلى 80% improvement في البين والفانكشن لو كوت early، لو انت قدرت تعالجها بدري. تفتكروا ماكس يتعالج بأي طريقة؟ وايه اللي هيحصل بالظبط بعد العمليه؟ اكتبوا لي رايكم في الكومنتات وهقراها كلها وارد عليكم ان شاء الله. ايه هو بقى البروجنوزس بتاع ماكس او اي حاله فيها كودا اكواينا سندروم؟ لو مايلد المودريت اند تريتد ايرلي، احنا لسه قايلين اهو هيبقى جود لاكسلنت بروجنوزس. طيب في الحالات اللي كرونيك سيفير كيسز ومعاها انكونتيننس، طبعا هيبقى جاردد لبور بروجنوز. نافلي اليرت. once urinary او fecal incontinence develops, nerve recovery is unlikely even after surgery. يعني دي حالة بتبقى ايه؟ للأسف مفيش منها عود. تعالوا بقى بعد ما تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس نعمل زيارة لماكس ونشوف هو عامل ايه بعد أسبوع من السيرجري. ما شاء الله ماكس waked his tail again, not much but small flick، ولكن ده كان كافي ان هو يخلي صاحب عيون تدمع من الفرح. في امل الحمد لله. كودا اكواينا سندروم doesn't just take movement، ولكنها بتسرق المتعة والتواصل والراحة من الحيوان. ولكن with early recognition, careful management and right intervention we give that wag back، هنرجعه تاني لحياته الطبيعية. اتمنى تكون المحاضرة عجبتكم ونكون اطمنا على ماكس الحمد لله. اقابلكم قريب مع كلب جديد وحالة تانية، واشوفكم في اسعد حال، واتمنى لكم دايما التوفيق في امتحان النافلي وفي كل حياتكم ان شاء الله.